بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الوکیل الکفیل یا وکیل یا کفیل وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین یا مسبب الاسباب یا رحیم یا رحمان یا مالک یا قدوس یا سلام استغفر اللہ ربی واتوب الیہ یا ذا الجلال والاکرام یا عزیز یا جبار یا متکبر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ان اللہ علی کل شیء قدیر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم لا الہ الا اللہ سبحان الفتاح العلیم سبحان اللہ وبحمدہ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بصري اللهم عافني في سمعي لا إله إلا أنت استغفر اللہ ربی من کل ذنب هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزیز الحکیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا هو الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ رب السماوات والارض ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر سبحان العلی العظیم سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی سبحان القائم الدائم سبحان الحی القیوم سبحان الحی الذی لا يموت رب اغفر لی ذنوبی انہ لا يغفر الذنوب غیرک اصبحنا على فطرة الاسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين سبحان الوکیل الکفیل یا وکیل یا کفیل
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا مسبب الأسباب يا رحيم يا رحمن يا مالك يا قدوس يا سلام أستغفر الله ربي وأتوب إليه يا ذا الجلال والإكرام يا عزيز يا جبار يا متكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله إن الله على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم سبحان الله وبحمده وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في بصري اللهم عافني في سمعي لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان العلي العظيم سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمات الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. جزاك اللہ خیر.